السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي واحترامي لحضراتكم جميعا السادة الحضور المحترمين، أهلا بكم في قناة أخوكم محمود عنب. خبر جديد عن حالة محمد عادل الصحية أو أزمة محمد عادل الصحية اللي طلعت عليكم امبارح بفيديو وقلت لكم إن محمد عادل في حالة صحية وأزمة صحية طبعا النهارده طلع وفيكم أخبار جديدة برضو عن محمد عادل، ولكن في البداية بالله عليكم حابب بس أوجه رسالة أو أسأل رسالة للأستاذة الإعلامية المحترمة القريبة جدا جدا من أسرة نيرة أشرف. وانا حضرتك ما فيش بيني وبينك اي خصومه، ولكن مني كل احترام. حضرتك طلعت عنها بخبر ان اسره نيرة اشرف معروض عليهم 60 مليون جنيه من سيده سريه. في الاول انا بس عايز اسال حضرتك سؤال. حضرتك قلتي ازاي الاستاذ اشرف نبيل ياخد 3 مليون جنيه عشان يترافع عن قاتل، وازاي انت راجل لك باع ومحترم ولك شخصيه ليه تاخد 3 مليون جنيه، او ليه تترافع عن محمد عادل في قضايا زي دي وتضيع مستقبلك او تجمع حواليك الشبهات؟ وكمان هل ده عشان 3 مليون جنيه؟ وقعدت تسالها اسئله بجد، يعني انا انتقدت حضرتك فيها ولكن انتقادي بكل احترام. يعني حضرتك بتنتقد الراجل انه اخذ 3 مليون جنيه عشان يدافع عن محمد عادل. طيب حضرتك مستغربه ان الاستاذ اشرف نبيل اللي هيتولى الدفاع عن محمد عادل في مرحله الطعن ان هو ياخد 3 مليون جنيه، ومش مستغربه ان في سيده عرضت على اسره نيره 60 مليون جنيه في سبيل ان هم يتنازلوا عن حقهم في الاعدام، وان نيره مش محتاجه الاعدام، نيره محتاجه دعواتنا، نيره محتاجه صدقات، نيره محتاجه عمرات. حضرتك مستغربه على موقف اشرف نبيل المحامي الجديد لمحمد عادل، ومش مستغربه ان اسره سريه او سيده سريه تحول 60 مليون جنيه لاسره نيره. حضرتك طلعت علينا من يوم او اتنين عرضت علينا الخبر ده وعرضت سكرينات، لكن انا مستغرب حاجه. حضرتك عرضت السكرين الثاني او الرساله الثانيه لوالده نيره وما عرضتش الرساله الاولى اللي هي 60 مليون جنيه. حضرتك بعت الرساله الثانيه وهي يا جماعه اللي بتظهر لحضراتكم الوقت على الشاشه دي، اقراها لحضراتكم. والرساله دي موجهه لاسره نيره او بالاخص لوالده نيره، والرساله بتقول: حضرتك انا دلوقتي في مصر، جيت امبارح وانا قاعده على كلام لحضرتك ومستنيه، واللي بيدور بيني وبينك لن يعرفه اي شخص على وجه الارض، وده وعد وقسم قدام ربنا. وتسليم الفلوس ليكم هيكون قبل العفو من حضراتكم عن حكم الاعدام فقط وليس البراءه، وانا مستنيه رد حضرتك. لو موافقه مبدئيا انا اتصل بحضرتك وابعت اجيبك لمكتبي انت واسرتك الكريمه، ولا اجيلك ونتفاهم، ودي اسمها ديه لا تعني انك قصرت في حق نيره. نيره عايزه صدقات وعمرات ليس شيئا اخر. ولو عاوزه تزيد المبلغ، لو عايزه تزيد المبلغ يعني 60 مليون جنيه، ولو عايزه تزيد المبلغ ما عنديش اي مشكله. لو سمحت انا اخر مره هبعت لك واستنى ردك في اسرع وقت ممكن، ويا ريت يكون في رد. تحياتي لكم. دي الرساله المبعوثه من الست السريه اللي عارضه 60 مليون جنيه على اسره نيره اشرف، اللي حضرتك يا استاذه عرضتيها لان حضرتك قريبه جدا من اسره نيره اشرف، والرساله دي كانت لوالده نيره اشرف وهم رافضين الكلام ده، وقلت نصا كده هم رافضين الكلام ده، مش هياخدوا ملايين الدنيا كلها. يعني حضرتك مستغربه على موقف الاستاذ اشرف نبيل محامي محمد عادل الجديد عشان ياخد 3 مليون جنيه، ومش مستغربه ان في اسره او سيده هتحول 60 مليون جنيه، ولو طلبتوا اكتر هحول لكم. هل هذا يعقل؟ طيب انا اقول لحضرتك على حاجه. الرساله دي او الموقف ده ما الا موقف او حركه من اسره نيره لاثاره الجدل من جديد، لان الناس زي ما قلنا حابين الاضواء وصعبان عليهم ان هم بعدوا. وطبعا موقف ان هم بعدوا عن الساحه في الفتره الاخيره او الاعلام ده شيء غصب عنهم لما لقوا هجوم جامد، وكل المقربين لهم طلبوا منهم لو سمحتوا اهدوا اهدوا اهدوا، حتى قرايبهم لما طلعوا اتكلموا في ده. ده الموقف اللي حبيت او الرساله اللي حبيت اوجهها لحضرتك، يا ريت ترد عليها، لكن منه كل احترام، ما فيش بيني وبينك اي خصومه. حضرتك على راسي من فوق، بس يا ريت ترد على الرساله بتاعتي دي لان حضرتك بتشوف فيديوهاتي وانا واثق من ده. الخبر الاكيد اللي انا طالع لحضراتكم فيه او اللي انا طالع لحضراتكم عنه هو محمد عادل، لان انا طلعت لحضراتكم في حلقه امبارح قلت محمد عادل في ازمه نفسيه شديده جدا او في ازمه صحيه داخل السجن جمصه، والطبيب المعالج للسجن قال او طلب ان محمد لازم يتنقل لمستشفى عشان يتعالج لان حالته محتاجه ده، لكن طبعا الامر محتاج ان لازم تصريحات ولازم اذن من رئيس مصلحه السجون. واللي رد عليهم رئيس مصلحه السجون وقال حاولوا تعالجوه للصبح، وان ما طلعش حتى الصباح ان ما استقرش حالته نحوله المستشفى.
وناس كتير طلعت خدت الخبر مني وقالته زي ما انا قلته بالظبط، وانا ما عنديش مشكله في ده والله بالعكس. وناس كدبتني وناس زايد على الخبر وناس. انا ما بقولش غير الحقيقه. لو ما عنديش خبر حقيقه وموثوق فيه انا مش هطلع اقوله. انا زي ما قلت لحضراتكم امبارح، انا شفت الخبر على احد الجرائد، جريده واحده اللي نشراه، خبر بسيط كده بدون مصدر، عملت تليفون واتاكدت دي بقى منين؟ دي حاجه ترجع لي انا، شيء موثوق منه. وان كان حد عنده اي شيء يكذبني بيه الدليل يتفضل، وانا هطلع اقول لحضرتك تحياتي. محمد عادل حاليا يا جماعه في سجن جمصه، ما راحش المستشفى، لان حتى لما طلع النهار تم علاج محمد، ومحمد حالته النفسيه وناس اتكلمت معاه. وبالنسبه للناس اللي بتقول اي ده شيء طبيعي، اي حد داخل على اعدام لازم تكون حالته كده، طبعا ده رايك ويحترم، ووارد يكون ده فعلا بالفعل ان انسان داخل على اعدام فعلا، وكل ما تقرب الوقت كل ما يحصل له حاله اضطرابات نفسيه، ده وارد فعلا ورايك يحترم. ولكن اللي وصلني عن محمد عادل ان محمد عادل واثق انه مش هيتعدم، وانا بصراحه مستغرب محمد عادل جاب الثقه دي منين. محمد عادل عنده ثقه جامده وعنده ثقه كبيره من كل اللي بيتكلموا مع محمد، والناس اللي قالت محمد عادل في سجن انفرادي. محمد عادل مش في سجن انفرادي. لما اتكلموا محمد عادل وحسوا ان محمد عادل انسان عاقل او انسان هادي، مش ممكن يأذي حد او مش ممكن يأذي غيره، سمحوا له عادي ان هو يكون في سجن جماعي، ولكن في غرفه ومعه عدد افراد، يعني عدد افراد بسيط، مش ناس كتير، او مش عدد اكبر من المسجونين. واللي وصلني من داخل سجن جمصة ان محمد عادل واثق جدا ومتاكد جدا، اللي بيكلمني بيقول محمد عادل واثق جدا ان مش هياخد اعدام، وده اللي انا مستغرب له. محمد عادل منين جاب الثقه دي؟ اذا كنا احنا بره اللي شايفين وشفنا حاجات كتير ظهرت من اسره نيره وعن محمد وعن قرايب نيره مش مستبعدين، بنقول محمد يعني معروف هيتعدم محمد، او 90% محمد هيتعدم، الا اذا ظهرت ادله جديده تقدمت في النقد والنقد اتفتح. ومعنى النقد يتقبل مش معناه ان محمد ياخد براءه ومحمد يتعافى من الاعدام. ده اللي وصلني محمد عادل حالته استقرت الى حد ما، وما تنقلش لاي مستشفى خارجيه. الناس اللي طلعت برضه تقول ده محمد عادل اتنقل لمستشفى ومحمد عادل في حراشه دي. انا قلت لو حالته حتى الصباح ما استقرتش محمد عادل هيتنقل في مستشفى وفي حراسه خاصه وفي حراسه مشدده، ومش هيقولوا على المكان اللي محمد هيتنقل فيه الا اذا وهم رايحين. ولو ذكروا او قالوا ان محمد عادل هيروح المستشفى الفلانيه او ذكروا اسم مستشفى، فتاكدوا ان محمد عادل مش هيروح المستشفى دي. وده طبعا لخطوره الموقف، وان محمد عادل متهم مش في قضيه سهله، ده محمد عادل متهم في قضيه راي عام. فاللي طلع اقول لحضراتكم محمد عادل حالته استقرت الى حد ما. محمد عادل اللي حصل له عن اللي وصل لي الله اعلم كذب او صادق، اللي وصلني ان محمد عادل حالته الاضطرابيه او الحاله النفسيه اللي حصلت دي مش انه قرب من الاعدام او خايف من الاعدام، لان محمد عادل عنده ثقه كبيره جدا ان هو مش هيتعدم. ودي الثقه دي جابها منين؟ بقول لحضراتكم للمره المليون انا مش عارف، انا نفسي ما ثقش ان محمد ما يتعدمش. تمام. محمد عادل عمل كده لما تذكر، زي ما قلت لحضراتكم امبارح، لما تذكر كل اللي حصل او تذكر الموقف ده، معناه ان هو كان ناسي. ده برضو اللي وصلني الله اعلم كذب او صادق. ولكن احنا لما سمعنا والدته قبل كده لما طلعت في فيديو مع الاستاذه منى ابو شنب وقالت لما رحت لابني في اول زياره قال لي يقوم بساله يا ابني انت ليه عملت في حبيبتك كده او عملت كده في نيره؟ قال لها انا مش فاكر اي حاجه، ازاي عملت كده انا مش فاكر ده. فلما محمد افتكر الوقت حصلت له الحاله النفسيه اللي هو فيه. ولكن الناس اللي طلعت تكذبني، في ناس طلعت تكذبني، والله مش بيني وبينك ولا بحمل لك اي بغضاء، انت حر. بس يا ريت حضرتك لما تقدم خبر للناس تكون واثق فيه. انا واثق في اللي بقدمه. انا شفت الخبر على احدى الجرائد على الفيسبوك بس بدون مصدر، اتاكدت الاول ان الخبر صادق، وطلعت قلت لحضراتكم. وطلعت امبارح لما قلت ما قلتش محمد اتنقل المستشفى، انا قلت محمد حالته مش مستقره، وممكن حتى الصباح لو ما استقرش حالته هيتنقل المستشفى. لكن محمد حتى الان ما اتنقلش المستشفى. واللي وصلني ان محمد عادل حالته استقرت الى حد ما وتم السيطره عليه وبيتم علاجه داخل الوحده او داخل العياده الداخليه الخاصه بسجن جمصه. ده الخبر اللي حبيت اقول لحضراتكم النهارده. في النهايه محمد عادل غلط، محمد عادل لازم يتحاسب. لكن انا واحد من الناس يهمني جدا اعرف ايه اللي حصل، ايه اللي جبر محمد عادل يعمل كده، او ايه اللي ضغط محمد عادل يعمل كده. ده الخبر اللي معايا النهارده اللي حبيت اطلع اقوله لحضراتكم. وصدقوني يا جماعه انا ما بطلعش اقول اي كلمه غير لما بكون متاكد منها. ان محمد عادل ما تنقلش اي مستشفى، محمد عادل مازال في سجن جمصه، ومحمد عادل حالته النفسيه او حالته الصحيه اللي كان فيها تحسنت الى حد ما.
والطبيب المعالج او اداره السجن شايفه ان محمد عادل لا يستدعى ان هو، ما فيش حاجه تستدعى ان هو يروح مستشفى خارجيه. محمد عادل تم السيطره على التعب اللي عنده او المرض اللي عنده، والحمد لله في حاله مستقره. محمد عادل واثق جدا على الكلام اللي وصلني ده، مش على لساني، عن لسان الناقل من محمد عادل، ان محمد عادل من داخل سجن جمصة واثق جدا ان هو مش هياخد اعدام. مش عارف انا جاب الثقه دي منين. صدقوني يا جماعه، ما بطلعش اقول لحضراتكم اي كلام غير لما اكون واثق فيه، لان في المقام الاول لازم اكسب ثقه حضراتكم، لان لو طلعت قلت لحضراتكم خبر كاذب وحضراتكم عرفت ده من المنصات الثانيه ان انا كذاب، بالتالي هتفقدوا الثقه فيا، وبالتالي ما حدش هيشوفني. بشكر حضراتكم على حسن المشاهده، وبشكر جدا جدا الناس المحترمه اللي علقت لي تعليقات تحترم، وبشكر جدا الناس المختلفه معايا في الراي وايضا علقت لي تعليقات محترمه. تحياتي واحترامي لحضراتكم جميعا، شكرا لحسن المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله.